أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله. بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء. على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله. بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء. من فضله على من يشاء. من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب. فباءوا بغضب
وللكافرين عذاب مهين وللكافرين عذاب مهين. صدق الله